سلام. كاينين حكايات اللي كتألم وكاينين أسرار كتموت في الصمت، وأنا هنا باش نحكي لكم قصص ديال الناس ملقوش اللي يسمع لهم، قصص واقعية من قلب المجتمع، قصص ديال بنات خوتنا جيراننا. كل فيديو غادي نغوصو في حكاية وغادي نسمعو الصوت اللي مقدرش يهدر. إذا كنتي كتحس وكتفهم المعاناة، اعمل لايك، خلي تعليق وبارطاجي مع اللي كيهمك امرهم. ما تنسوش يا خوتي تشتركوا، حيت القصص اللي جايه اقوى. سميتي نسرين، بنت من درب شعبي في كازا. ملي كنت صغيره وانا كنشوف المعاناه بعيني. الام ديالي ماتت بكري، كنت غير انا وبا اللي مريض وطايح في الفراش. الفلوس قليله والدواء غالي والحياة ما كتسنى حتى واحد. ملي ساليت الاعدادي قررت نخرج نخدم، ماشي حيت بغيت، لا لا لا، ولكن حيت ما عنديش اختيار اخر. ضروري كان خصني نخرج نخدم انا، لاننا كنا في واحد الحالة مأساوية. الحمد لله لقيت خدمة في معمل ديال الخياطة، كندخل منه شوية د الفلوس، ماشي بزاف ولكن كتكفي باش نشري الدواء ونخلص الكرا. كنقول مع بالي اللهم العمش ولا العورة. كنفيق مع 7 وكنمشي نخدم. شنقول لكم، الروبوت كنرجع في الليل مهلوكة وكنبقى نبكي حدا با بلا ما يحس بيا. كان قلبي عامر بالامل، حيت كنت كنقول غدا يكون حسن. ما كنتش عارفة ان الغد اللي كنت كنستناه هو اللي غادي يحرقني. كان المدير ديال المعمل اللي خدامه فيه راجل في الربعينات، سميتو عزيز. كان كيبان في الاول محترم، كيهضر مؤدب، وكان كيعاملني مزيان بزاف مقارنه مع باقي البنات. شنقول لكم، بديت كنحس براسي مميزه، ولكن ما فهمتش علاش. نهار بعد نهار بدا كيتقرب مني، مره كيجيب لي قهوه، مره كيعرض عليا باش يوصلني معاه في الطوموبيل. وانا خوتي بحكم كنت صغيره كنت كنقول غير هو يعني كيقدرني حيت خدامه مزيان، ولكن الحقيقه كانت مختلفه تماما. في واحد اليوم اللي كان من أسوأ الايام د حياتي، قال لي المدير بغيت نهضر معك غير شويه. انا على نيتي دخلت معاه المكتب ديالو وبدينا كنهضروا شويه. عيط لي باسمي وقال لي نسرين، انا معجب بك وبغيتك تكوني معايا. انا تصدمت، حاولت نهضر ولكن الصوت ديالي مات. قلت له انا غير بنت مسكينه خدامه هنا غير باش نعاون با. قال لي ماشي مشكل، نعاونك انا ونطلعك في السلم، ولكن خصك تعاونيني حتى نتينا. والمقصود كان واضح. خرجت من المكتب وانا كرجف، حسيت براسي رخيصه ضعيفه، كيف حال انا والو، يعني انا لا شيء. مشيت للدار وكنت كنبكي في صمت. شنو نعمل؟ نخسر خدمتي ونرجع للزنقة، ولا نرضخ ونتسنى المقابل؟ قلبي كان كيتقطع، ولكن وجهي قدام با ما كانش خصو يبان فيه شي حاجة. لا غدا رجعت لخدمتي كيف حما كاين والو، وبديت كنخدم الخدمة ديالي كيف حال العادة، ولكن بديت كنتهرب منه ودائما كنخترع الاعذار، كنبدل الوقت ديال الخدمه. حتى جا النهار وقال لي ما بغيتيش تفهمي. انا شديت قلبي وقلت له انا خدامه ماشي لعبه في يدك، وسير اعمل اللي بغيتي. نهار بعد نهار بدا كيضيق عليا، كيشد عليا الخدمه، كيبهدلني قدام الناس، حتى في الاخر جرى عليا، طردني بلا رحمه. ما نكذبش عليكم، بكيت وعييت، ولكن ما طيحتش الرايه. لقيت واحد السيده كبيره في الحومه ديالنا سمعت قصتي وخدمتني معاها في المحل ديال الخياطه، وبديت كنخدم براسي مرفوع وبشرفي، وبا حتى هو حسيته مرتاح فرحان بيا.
عرفت أن الكرامة ما كتشرى، وأن الطمع في المستضعفين هو أرخص حاجة في هاد الدنيا. قصتي ماشي الوحيدة، كاينه بزاف د البنات اللي طاحوا في الفخ ديال الذئاب اللي لابسين وجه المسؤول، ولكن كاينه دائما طريق باش نخرجوا بلا ما نخسروا راسنا. شاركوا القصة مع الناس وخليوا الصوت يوصل، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلكم قصص أخرى من عمق الواقع. كانت معاكم قصص البقالية، نلقاكم أخوتي في القصة الجاية.